صباح الخير عليكم وليداتي بنياتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ العواشر مبروكين، كنتمنى بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي، تعيدوا وتعاودوا باش بغيتو نتوما وليداتكم والعائلة وجميع اللي عزيز عليكم وكل شيء، وكنطلبوا الهداية للجميع يا ربي. دابا انا غادا نشوف الخرفان ونشوفوا الخروف العيد ان شاء الله، ويلا معايا تشوفوا ان شاء الله، وخليكم ان شاء الله تنهبط للكوري ونشوفوا، غنشوفوا الحواله ونشوفوا الخروف، وخليكم تستمتعوا معنا ان شاء الله بالحواله ديال العيد الكبير ان شاء الله. يلا سلام في هاد الساعة ديال دابا وصافي. هانتوما تبارك الله الطريق اللي غنمشيو عند الخرفان، شوفوا الزرع تبارك الله كي داير، حتى الزرع غزال، ها هي الزرع. الا كان كيبان، نتمنى يكون كيبان، على ان دابا كاينه الشمس والشعا، ما نعرف اضاءه النهار. خليكم حتى نلحقوا معايا ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير؟ السلام عليكم السي رشيد. السلام عليكم. كي داير؟ لاباس عليك؟ كي داير مع الصحيحة؟ مبروك العواشر اسيدي، تبارك الله على هذا الخير، اللهم بارك، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله يجعلو من رزقكم ورزق وليداتكم وبصحيحه والسلامة وطول العمر. شنو هادو دابا؟ هادو دوك الصغارين ولا الكبار؟ هذوك البدري، هذاك البدري. البدري الصدي باقي صغير. تبارك الله ما شاء الله. دابا هذا كله مبيوع ولا مازال؟ تباع فيه النص تقريبا، تباع والنص مازال، حيت انا حابس على هذا البيع شوية. انت هذا الخير ان شاء الله اللي تباع فيه راه مزيان، اللي ما تباعش فيه بنخليه العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. طول العمر ديالكم الوالدين والوليدات بسم الله. وهذا اش كيقولوا ليه؟ حتى هو مخلط فيه البلدي وفيه الصردي صغير. نص العام مخلطه هذه. حتى هادو كاع اللي مصومين باللحم هنا تقريبا يلاه بقاو شي 5 البياسات ولا 6 اللي مبيوعين، اللي بقاو، اللي باقين. راه بقى داكشي قليل. هادو دابا شحال الثمن ديالهم؟ هذا بين 50 و 60 هنا كيدور. تبارك الله، الصلاة على النبي ما شاء الله. 54 اللهم بارك، 52 اللهم بارك، اللهم بارك. وداك الشيء راه ماشي رخيص هذا العام هذا، شوية الكسيبه غالية هاد البهايم هادو غالية في المشرق. ايوا اش غادي يدير حد؟ هي وهذا الخير تبارك الله. تباعو كاملين هادو تقريبا، بقاو فيهم يلاه شي 8 البياسات اللي بقاو. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله. هذاك تما كيدور بين 60 و 70. 60 70 حتى 74 تما. تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. تبارك الله تبارك الله. شو تبارك الله الخير. حتى الدجاج هو داير النبض. والله الا كاين الدجاج تبارك الله. كاين شي بيض بعدا ولا؟ الله الخير، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. انت تبارك الله الصردي كي داير تبارك الله. 4000 درهم والفوق، كاين اللي مشى ب 140، كاين اللي مشى ب 100، وزعما يتساهلوا. داكشي زويون تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. داكشي زويون تبارك الله. الله يبارك. تبارك الله الحولي زوين. ايوا ها هو الدنيا تبارك الله زوينة. ها انتم شوفوا الخرفان واستمتعوا معنا. عرفت القيول القصة داكشي اللي لا لا لا، داكشي اللي هذا عام الاول دينا من عندك زعما ما تبارك الله ما شاء الله. كاع اللي دا السلعة كيختار، كاع اللي دا السلعة. ايوا داكشي اللي كاين ولدي رشيد، داكشي اللي كاين. حنا كنضربوا على حساب ال client شي حاجة نقية وترجمينا الوالد. oui داكشي اللي كاين. الفلوس الرباح داكشي كامل غادي يفوت. oui داكشي اللي كاين. والله اش غادي نقول لك، ديال الانسان اللي كتبقى هذاك الشيء اللي كان. والله الا دابا الا واحد السيد الا هربوا منه الناس، هربوا منه الناس على ان كيكون عنده الفيروس في البهايم. ماشي ما الله اعلم. دابا ما كيصارحش بنادم، كيبغي ياخذ غير الفلوس، ما كيصارحش. ما كيقولش بنادم ما كيقنعش، ما كيقنعش، وتا الماكلة بنادم اللي كيوكل وماشي كيدي الذنوب. تعطي واحد الحاجة مغشوشه لواحد السيد راه ما شايفش لداخل شنو كاين، وتعطيه كتقلبو من عنقه ومن صدره، ولكن الجهة الاخرى ما كتقلبش فيها كيفاش داير. هذيك هذه يلاه هادشي دابا راه بنادم داك اللي كيبيع راه خصو حتى هو يدي فيها الاجر. الا عطيتي الانسان واحد الحولي مزيان ونقي وبعتي ليه شي حاجة نقية، واخا كاع زدتي عليه شوية، ولكن عطيتيه هذه الله شي حاجة نقية بينك وبين الله كدي الاجر وهو كيدي الاجر فيها. الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. ولكن الا تبعت شي حاجة مغشوشه وانت عارفه هو ما عارف شيء، هو ما يباركش لك الله فيها داكشي اللي شديتي، وهو راه انت ديتي ذنوب، هو ما عارفش راه عيد يعني دايز، هو ما عليه والو، هو ما عارفش داكشي اللي كاين. والله الا ولدي الكتاب اللي كيتحمل المسؤولية ديال كلشي. الا فيه غير الهضرة ما نكذبش عليك، واخا يكون زعما كتعرفوه ولا من العائلة ولا داكشي اللي كان الماء والرجله التالية بكلشي، على حساب ديك الدمانه اللي كاينه عنده. انا كاينه وحده ديال واحد السيد، ديال واحد السيد هي ما تباعتش، هي ديال مولاها، ديال مولاها قال لي ودي بيعها ليا، ولكن ها انتم تبارك الله، شو الخير تبارك الله، شو تبارك الله الخير، شو الحولي داك اللي كيحك تبارك الله شحال غزال ما شاء الله. يلا صغير هذيك ما يخرج ثاني شاده. هذا هو الحولي تبارك الله، اللهم بارك. الصلاة على النبي. غا اسكت اوليدي اسكت مع الشيطان. الله يجعلك بالرزق والسلامة والتيسير. تبارك الله المشماش باقي ما واجدش ياك رشيد؟ لا مازال. هذا بلدي ياك؟ كلشي بلدي، كلشي مشماش بلدي. تبارك الله. ايوا هذه هي طريق الكواره ديال الخرفان. هي هذه حنا شاركنا معكم هذه اللحظة هذه زوينة، كنتمنى تستافدوا وتبعونا وديروا like و j'aime، وشكرا لكم جميعا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. هذه الفصه هي كتنوض، ملي كتنوض كيحصدوها كتيبس وكيعلفوها الخرفان.